روح نعطيك les codes تاع اوريدو، يجي نهار وين تحققه. ما تنساش تبارطاجي فيديو مع صحابك ودير حفظ هذا الفيديو، يجي نهار وين تحققه. نبداو بالكود الاول، *200#. هذا الكود يخليك باش تعرف الرصيد تاعك اللي راه متواجد في الشريحة تاعك. *115#، هذا يخليك تتحول الرصيد تاعك من شريحة الى شريحة اخرى. هذا les codes خاصين باوريدو. الكود الثالث *21*555#. هذا وين من واحد يعيط لك يخرج الهاتف تاعك مغلق ويدخلك انت message في التليفون تاعك. روحو *113*1*1#. هذا باش تعرف ال numéro تاعك تاع la puce تاعك اوريدو. *151# و*500#، هادو عندهم نفس الخدمة. هادو زوج يخرجوا لك كامل les offres اللي عندك في الشريحة تاعك تاع اوريدو. *404#، هذا مثال تكون تاع الام تاعك، ربي يحفظها وربي يحفظ لنا جميع الامهات، ما عندهاش كريدي في الرقم تاعها، تدخل دير هذا الكود وتدخل الرقم تاعها، تقدر تعيط لك بالكريدي تاعك. *229#، هذا يخرج لك واحد الكود تقدر تمدو لصاحب flexi في بلاصة ال numéro تاعك باش يفليكسي لك. *21*833#، هذا من يعيطوا لك يخرج لهم الرقم مراسلكم خاطئ. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نجيبو les codes تاع موبيليس. ما تنساش دير حفظ الفيديو، يجي نهار وين تحققه. والسلام عليكم.